Bonjour tout le monde, bonjour les filles, ça va كي دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا كاملكم بخير على خير ويلقاكم الفيديو ديالي باحوال جيده ان شاء الله. توحشتكم بزاف بزاف وجيتكم بدا غوسيت اللي ساهلين واقتصاديين. اول حاجه غنبدا معكم اللي هي الغريبه البهله اللي كتكون اكثر من رائعه مشققه يا البنات. صدقوني راه الصوره خير دليل، غتشوفوا كي غادي تجي رائعه. والاهم من هذا الشيء انها اقتصاديه بلا لوز بلا جنجلان، بمكونات بسيطه متوفره في اي منزل. نوضوا نحيدوا العكز ونقدوا شي حاجه هكا تكون زوينه لدوازاتاي. فاش كنحتاجوا ليها؟ كاس ديال الزيت ديال العنبه، كلشي كنعبروه بكيسان العنبه. كاس ديال السكر ديال العنبه، ديروا سكر سنيده اولا سكر ثقيل. هنا درت سكر كلاصي، سكر ثقيل عندي هذا سبيسيال خاص بالحلوه. الا كان عندكم سكر سنيده الحبيبات ديالو غلاض فحاولوا يطحنوه هكا في مونينكس اولا شي طحانه، ولا ديروا سكر كلاصي. من الاحسن سكر كلاصي وخدموه هكا مزيان حتى يتجانس لكم الخليط. وتزيدوا ليه 3 ديال الخمارات حمرين ومعلقه كبيره ديال القرفه وقبيصه الملحه. صافي كنحاولوا نخدموا مزيان مزيان، ندوبوا السكر ديالنا اولا السنيده او اللي درنا، نحيدوا دوك الحبيبات ودوك التكتلات ونبقاو نضيفوا في الدقيق شويه بشويه. تقريبا تكفيكم من نص كيلو او قل على حسب لا كونتيتي ولا على حسب النوعيه ديال الدقيق. فكنبقاو نزيدوا شويه بشويه، ما كندلكوش، غير كنخلطوا مزيان حتى كيتجانس لنا الخليط. هادشي اللي كنديرو سهله بزاف بزاف. اون فوا كنجمعوها كنخلوها ترتاح. غادي نوريكم الطريقه ديال الطيب وكيفاش غادي نطيبوها وشحال المده اللي غادي تستغرق لنا في الفران. صدقوني يا البنات كتجي اكثر من رائعه، اقتصاديه ديال بصح. راه غادي تشوفوا المكونات فهما بساطين بزاف بزاف. والاهم من هادشي انها كتجي مشققه وكما كنقولوا تحمر الوجه. فنوضوا نحيدوا عندنا العكز ونديروا شي حاجه هكا زوينه للكوتي ديالنا. وصافي هنايا غادي نغطيها بالسلوفان وغادي ندوز نعجن خبيزات اللي كيجيو بحال ديال الباتيسري، ساهلين وبساطين ونهائيا ما فيهمش تكرفيس وما فيهمش تماره. اول حاجه كنحتاج نفس لا كونتيتي ديال الفرص، هي نفسها ديال الفينو. هنايا درت نص كيلو ديال الفرص ونص كيلو ديال الفينو. انايا كندير فيه شويه ديال النيدو فهو اختياري، ولكن صدقوني البنات كيعطي واحد لو رائع. حاولوا تجربوه بهذه الطريقه. كندير الخميره ديال العجينه معلقه تقريبا كبيره ما عامراش. كندير خميره ديال الحلوه وحده وكندير معلقه ديال الملحه ونيدو. صافي هادشي اللي كندير فيه. راكم عارفين نيدو ديجا فيه شويه ديال الحلاوه. فكنحاول نجمع كلشي بما دافي. نحاول نجمع العجينه ديالي مزيان، ما كندلكهاش بزاف بزاف، غير كنجمعها كنغطيها بالسلوفان وكنخليها ترتاح. هادو هما المكونات اللي كندير فيه. فريمون كيجي خبز ديال السميده اكثر من رائع بحال الشكل ديال خبز الباتيسريات. غادي نوريكم الطريقه اللي كندير، تبعوا معايا غير المراحل. فخطوات بسيطه للمبتدئات. غتستغني نهائيا على الخبز ديال الزنقه. ان شاء الله غنشارك معكم الخبز الكومبلي كيفاش كنديريه، حتى هو كيجي اكثر من رائع. شوفوا معايا كنحاول ما امكن تكون العجينه مرخيه. كنغطيها وكنخليها ترتاح على جنب. هنايا بما ارتاحت لي العجينه ديال الغريبه ديالي كنجي كندير كويرات اللي يكونوا شويه صغارين، ما بين موين حتى صغار باش كيجيو زوينين في المنظر. وصافي كنديرهم شويه من بعدين. في هذا الاثناء الفران ديجا سخون، ديجا شعلت ليه. كما قلت لكم هنايا كنحاول ندير كويرات اللي يكونوا شويه متساويين في الحجم. نبعد بيناتهم، نخلي واحد المسافه بيناتهم حيت ديجا راكم عارفين كتشقق وكتنفخ شويه. فنحاول ما امكن نبعد بيناتهم. الفران ديجا سخون، كنكون شاعله ليه الفوق والتحت، كنشعل على 180 درجه الفوق والتحت. اون فوا كندخلها كنطفي لتحت. كنطفي لتحت وكنديرها في الوسط نهائيا، ما كنديرهاش لا في التحت ولا في الفوق، في الوسط. وكنبقى شاعله غير الفوق باش تشقق معايا. اون فوا كتبان لنا كتشقق كطيب من الفوق كنشعل ليها لتحت ميم با 3 دقائق، غير حتى كيدخلها الطياب. وصافي وكنخرجها، ما كنمسها ما والو حتى كتبرد. حتى تبرد معنا عاد نهزوها من الطاوه عفوا ونحطوها في الطبسيل. شوفوا معايا كتجي اكثر من رائعه. صدقوني البنات هشيشه بزاف بزاف وطيبه، فريمون طيبه ومشققه. وكتجي محمره من الفوق ومن تحت. طيبها هو هذاك. كما قلت لكم ما تساوش عليها. ديجا الفران راه كيدور الحراره هكا فديجا كتكون طيبه من التحت كطيب. غير كتزيدوا هذيك 3 دقائق حتى ل 5 دقائق باش تشد واحد لا كولور اللي هي زوينه. هنايا كنحطها في الطبسيل ديالي اللي غادي نقدمها فيه. وكندوز كما شفتوا معايا العجينه ديالي ديجا وجدات خمرات وارتحت. فحاولت هكا غير كنسرحها شويه بيدي ونقطعها الاحجام اللي بغيت والشكلات اللي بغيت. فنتمنى منكم انكم تجربوا هاد الغريبه اكثر من رائعه. صدقوني فالصوره كما قلت لكم خير دليل في الديبار ديال لا فيديو. شوفوا معايا كتجي مشققه كتحمق ديال تحمر الوجه. والاهم من هذا الشيء انها دغيا كتوجد معك ميم با ساعه
وكتقدي شي حاجه هكا زوينه لدوازتاي. وبصحه وراحه حبيباتي. فندوزو العجين ديالنا، غادي نحاول نقطع كويرات اللي يكونوا متساويين هكا في الحجم ونقادهم ونحطهم على جنب. وفي هذا الاثناء غادي نكون موجده كما كيبان لكم واحد الشبانيه فيها شويه ديال الماء، 3 ديال الطبيصلات، واحد غادي ندير فيه شويه ديال الشوفان، واحد الدشيشه، وواحد غادي ندير فيه شويه ديال الفينو والسميده رقيقه. خلطت الفينو والسميده كيعجبوني هكا مخلطين بجوج. وصافي هنايا هاد الكويره الصغيره هي الوحيده اللي بقات هكا صغيره، فبطبيعه الحال ما غاديش نضيعوها. انتم كيما كتشوفوا معايا تبعوا معايا غير المراحل. كنشد نفزق يدي بشويه الماء ونمسح بهم هكا العجين. نجيب الطبسيل اللي فيه يا السميده يا الشوفان يا الدشيشه اللي بغيتو. هنايا درت الشوفان الاولاني، غادي نديرها هكا مزيان، غير نسرحها غير يلصق ليا فيها هكا الشوفان، ونحطها ديريكت في الطاوه اللي غندخلها في الفران باش نخليها تخمر وترتاح معانا. اون فوا نحطها في الطاوه غادي نزيد باقي هكا نسرحها ندلكها باقي شويه باش ما تجيناش هكا فيها اللبابه بزاف وما تجيناش معجنه من الداخل. وصافي كنستمر على هذا الشكل حتى كنكمل العجين ديالي كامل. كندير ديال السميده والفينو، كندير ديال التشيشه وديال الشوفان، كيجيو البنات اكثر من رائعين. كنحاول نفلحهم هكا بالموس، ما كنوصلش الموس حتى لتحت حتى للطواخر، بحال كنوصلوا غير النص ديالها. وصافي غير باش تنفخ معنا فاش طيب تجي شكل زوين كما غتشوفوا معايا. وصافي غادي نغطيهم ونخليهم يرتاحوا شويه وندخلهم على الفران. بطبيعه الحال الفران حتى هو غادي يكون ديجا سخون، غنشعل لهم التحت غير اون فوا يطيبوا يشدوا في ريوسهم، ونشعل عليهم على الفوق يطيبوا ليا التحت والفوق مزيان، كيجيو اكثر من رائعين بحال الخبز ديال الباتيسريات البنات. صدقوني كيجي زوين بزاف بزاف. ونخليكم على فيديو حتى الاخر. بعد ما كيخرج من الفران فهذا هو الشكل ديالو اكثر من رائع. كما كنقول لكم الصراحه خير دالي شوفوا معايا كي مقطن، كيجي فريمون زوين وبنين. عرفتوا شنو درتو فيه؟ نهائيا ما كنتعذبوش فيه نهائيا. تقدروا تقادوا واحد لا كونتيتي تحتفظوا بها في الكونجيلاتور، غير اون فوا يطيب خليوه يبرد وديروه هكا في دي بلاستيك اولا ديروه في السلوفان ودخلوه هكا الكونجيلاتور، فكيبقى معكم مده اللي هي زوينه. تقدروا تبقاو تجبدوه وتسخنوه، كيجي فريمون بحال الله مطيبينه. والغريبه ديالنا كذلك هكا كتجي زوينه بزاف صراحه. نتمنى منكم انكم تجربوها، كتجي هشيشه بزاف وما كتاخذش نهائيا الوقت. غادي نقطع معكم هكا خبيزات باش تشوفوا كي كيجيو من الداخل مقطنين ورطيبين بزاف بزاف. فصافي هذه هي الطريقه ديالي في الخبيزات. هكا كندير ليهم صراحه يوميا. كندير بعض المرات كنعجن اليوم والغد ليه ما كنعجنش، مثلا كندير عجينه ديال يومين اولا الغد ليه كندير غير شي بطبوطات بحال هكا الغدا ولا الكوتي بحال هكا وصافي وكنكتفي بهم. شوفوا معايا كيجي طايب
من الداخل ومن برا محمر. ديال التيشا كيجي على هاد الشكل، ديال الشوفان كيجي على الشكل اللي وريتكم، وكذلك ديال السميده والفينو كيجي على داك الشكل، كيجيو اكثر من رائعين. كما شفتوا معايا درت واحد لاباغيت هكا، درتها حتى هي كتجي زوينه. فبعض المرات كندير فيهم الزرارع، كندير شويه ديال النافع، شويه ديال الزعتر في وسط العجينه، كيجيو كذلك زوينين، كيعطيو واحد البنه مغايره. وكنديرهم بزاف الا درت الخبز ديال الكومبلي اولا الخبز ديال القمح. فشوفوا معايا، خير دليل الصوره كما كنقول لكم ديما. وصافي، هذه هي لا فيديو ديالنا ديال اليوم، نتمنى انها تنال اعجابكم. شكرا لكم بزاف على الدعم، شكرا لكم على لي كومونتير زوينين. ففريمون كنتوحشكم بزاف، وكنفرح بزاف الا كنلقى دي ميساج زوينين. صراحه كنشكركم من كل قلبي. شكرا لكم بزاف، ونهاركم مبروك، الى فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه حبيباتي.